صافي côté صح. دوكا نروح هذا ال côté هذايا نجيبو سيارة. كاين طوموبيلات مقودين هنا على كل حال، ما تقولوش بلي انا مزير. هذه دايما نبدل حتشون يماها تبقى لنا، هذه مفهمتش ربها، حتى الصراحة تعاودولي جديدة. استغفر الله. المهم امور بدائية. عاود اركب اركب اركب، قال لك انزل. دوكا نروحو نشوفو دوكا صح. دوكا نهبطو لواحد راهو à pied، جاب لي ربي قال لي راهو à pied. صارك مواطن كيما هما وكيتيرينا هاي كتير. ربي خالفها خالفها. ما طلعتش نجمة وما طلع. يا رب يقول سمعتني. Me cago en la leche. No me jodes. شوف في ولد طاح في المطا وراه. اللي فات سمعتني كما هاوليكم يا جماعة، أنا خلاف ضربتي قلتها لكم هاوليك إنيكم مو هيا من بعد نروحو نتمنكو بلا بوليس. هيا جيبو جيبو جيبوهم كاع ماتريال نسحقو كاع يجري مورايا. هذه هي خدمتي في الأونلاين، خلاص في la police ونجري. كيما هذه كيف يسموها؟ نسيت ولا انا نسيت، نسيت ولا مش عارف كيف يسموها. توني ما مليح هذه ديها ال organisateur هذاك يريقلها لك يرجعها لك bien فيك تولي la vitesse وكاع. هذه مليحة ما في الطريق وتمشي متغبنكش يعني surtout في الغرب. بدل كاع الطريق هاي ليك السيارة بحال شي تشيطو شتو تشيطو ها يا دينا الرب ها لا تقبر ود تقبر ود البقرة. يجري بكا مورايا منا. كاين عباد هنا لا شتا سخيف دوكوتو يبغي يخلفها. كاش كيفاه. استغفر الله. ما لاكسور هذاك jamais والو. سقط الطوموبيل اللي فاتت هايلين. هذه تاع l'aéroport هذه. لا كيما تراكتور من حبس نديرها في الكراج. هذه هي الحاجة نقعدها فيها. هاتي أربعة أول كبة يا خرجة خرجة المواقع خرجة. المهم بلا ما تنساو انكم ديروا les j'aime و abonner في la chaîne YouTube. تشاو.